لاروخا المنتخب الاسباني بطل النسخة الأخيرة في أوروبا اليورو، في مجموعة تضم الأوروغواي اللا سيليستي بطل العالم مرتين، وثالثهم الأخضر السعودي الذي يطمح للوصول للدور الثاني بعد أن عجز عنه في 2022 بالرغم من فوزه على بطل العالم المنتخب الأرجنتيني. ومنتخب الرأس الأخضر بلو شاركس الظهور الأول في مجموعة تضم إسبانيا، أوروغواي، الأخضر السعودي والرأس الأخضر. السلام عليكم، إذا أول مرة بتشوفني أنا مؤمن، بحكي عن سلسلة مجموعات العرب في كأس العالم وحظوظهم بالتأهل. حكينا عن مجموعة الأردن والجزائر، واليوم راح نحكي عن المجموعة الثامنة اللي بتضم الأوروغواي والسعودية وإسبانيا والرأس الأخضر، ونروح لأول منتخب ونحلله تحليل فني كامل وشامل نقطة نقطة حبة حبة. نبلش في اللاروخا اسبانيا. المنتخب الاسباني غني عن التعريف والكل بيعرفه، واللي بيعرف فوتبول اكيد بيعرف منتخب اسبانيا وشو عمل ب 2010 الانجاز التاريخي لهم بعد ان حصدوا كاس العالم لاول مره في تاريخهم. اسبانيا تشارك للمره 17 في كاس العالم الحاليه. ابرز انجازات المنتخب الاسباني لاروخا في عام 1964 اوروبا، في عام 2008 أوروبا، وحافظ على اللقب في عام 2012 اليورو أوروبا، و2010 كأس العالم، و2024 آخر نسخة لليورو أوروبا. فزي ما حكينا يعني المنتخب الإسباني غني عن التعريف، ومش لازم أنا أجي أحكي لكم عنه. اللي بيعرف فوتبول بيعرف شو يعني منتخب إسبانيا وبيعرف شو إنجازاته، مش راح أذكركم كثير. المنتخب الإسباني من أقوى المنتخبات في العالم حاليا. المنتخب الإسباني بعد كأس عالم 2022 المدرب لويس دي لا فوينتي غير المنتخب الإسباني وخلاه هجومي أكثر. الخطة الأساسية للمنتخب الإسباني 4-3-3 أو تشكيلة 4-2-3-1. طبعا المنتخب الإسباني في التكتيك المعروف عليه الاستحواذ العالي والضغط المرتفع طبعا، والأجنحة السريعة والكرات العرضية الكثيرة، وانتقال سريع من الوسط للهجوم، ووسط ميدان مسيطر بشكل مش طبيعي. ابرز نجوم منتخب اسبانيا لامين يامال الظاهرة العالمية، واللي متأكد انه راح ينفجر بشكل مش طبيعي في كأس العالم 2026، ورودري افضل لاعب وسط في العالم، وبيدري الساحر الصغير، باوكو بارسي المدافع الصخرة، وداني اولمو ونيكو ويليامز. نروح على نقاط قوة منتخب اسبانيا. نقاط قوة منتخب اسبانيا عمق التشكيل الهائل، بدائل لكل مركز، يعني مثلا كوكاريا الظهير الايسر مكانه في جريمالدو، فيران توريس المهاجم الصريح مكانه ايارزابال، بيدري مكانه فورناليس. النقطة الثانية نروح عليها الذكاء التكتيكي والتوازن الممتاز بين الهجوم والدفاع. النقطة الثالثة جيل شاب جائع للألقاب، والدليل بطل أوروبا النسخة الأخيرة. خلصنا من نقاط قوة منتخب إسبانيا ونروح على نقاط الضعف للمنتخب الإسباني. نقاط ضعف منتخب إسبانيا إنهم بيعانوا مع الفرق القويين بدنيا مثل منتخب أوروغواي. النقطة الثانية ضغط كبير على المنتخب الإسباني. ليش؟ لأنه المرشح الأبرز لنيل كأس العالم. فاسبانيا تمتلك جيل ذهبي للفوز بكأس العالم 2026، والجيل هذا بذكرنا بجيل 2008 و2012 اللي اخذوا اليورو مرتين متتاليات، وطبعا ب 2010 اخذوا كأس العالم بهدف الدون انيستا في مرمى هولندا، فازوا 1-0. خلصنا من منتخب اسبانيا ونروح على منتخب اللا سيليستي، منتخب اوروغواي. اوروغواي صاحبة اول بطولة كأس عالم في التاريخ، وبعد ما اخذها كاول نسخة رجع واخذها بعام 1950، فصار عنده 2 كأس عالم. طبعا وما راح ننسى ان منتخب الاوروغواي من افضل المنتخبات عبر التاريخ. المدرب الارجنتيني مارسيلو بيلزا مدرب الاوروغواي منذ عام 2023 صار يلقب بالرجل المجنون. طب ليش لقبوه بالرجل المجنون؟ مارسيلو بيلزا بفرض الضغط العالي والجري بدون توقف طول 90 دقيقة. فالخطة اللي بيعتمدها مارسيلو بيلزا 4-2-3-1 أو 4-3-3 هجومية. فأساليب اللعب لمنتخب الأوروغواي مع المدرب مارسيلو بيلزا الضغط المرتفع منذ الدقيقة الأولى، والانتقال السريع من الدفاع للهجوم، والاعتماد على الكرات الثابتة، وخط وسط قوي بدنيا، والهجوم الذي يعتمد على السرعة والعمق، وداروين نونيز والإبداع في دي فالفيردي. فخلصنا من اساليب لعب الاوروغواي، نروح على ابرز نجوم منتخب الاوروغواي: رونالد اراوخو وفيدي فالفيردي وداروين نونيز واوغارتي. طيب نروح على نقاط القوة والضعف ونشوف منتخب الاوروغواي بشو قوي وبشو ضعيف. نروح على نقاط قوة منتخب الاوروغواي: الكرات الثابتة والروح القتالية والانضباط التكتيكي والقوة البدنية. وما ننسى اخر نقطة انه في مزيج عندهم بين الشباب ولاعبين الخبرة. طيب خلصنا من نقاط قوة منتخب الأوروغواي ونروح على نقاط الضعف لمنتخب اللا سيليستي.
طيب نروح لأول نقطة، بيعانوا من الاستحواذ العالي، وعندهم في الجروب منتخب إسبانيا المتميز جدا في الاستحواذ العالي وامتلاك وسط الميدان. النقطة الثانية، الاعتماد الشديد على نجوم الفريق داروين نونيز وفيدي فالفيردي. وآخر إشي الضغط البدني العالي اللي بيؤدي للإرهاق للاعبين في المباريات اللي بيلعبوها ورا بعض. خلصنا نقاط القوة ونقاط الضعف للمنتخب الأوروغواي، فمنتخب الأوروغواي مرشح قوي إنه يتأهل مباشرة من هاي المجموعة. ونروح الآن على الراس الأخضر، منتخب الراس الأخضر الظهور الأول في كأس العالم. منتخب الراس الأخضر يشارك في كأس العالم لأول مرة في تاريخه. منتخب الراس الأخضر هو أصغر دولة من حيث المساحة والسكان تشارك في كأس العالم بعد منتخب ايسلندا في عام 2018. نروح على ابرز انجازات منتخب الراس الاخضر المجهول للعالم، مش بس للمجموعة هاي. العرب كلهم ما بيعرفوا منتخب الراس الاخضر باستثناء عرب افريقيا. منتخب الراس الاخضر بعد تصفيات صعبة كانت تضم المجموعة تاعتهم في التصفيات منتخب الكاميرون وانغولا، والصدمة هين انه تصدر المجموعة بعد فوزهم الاخير على سواتيني، اتأهل مباشرة إلى كأس العالم. وطبعا ما راح ننسى أنه كل كأس إفريقية بالسنوات الأخيرة كانوا يشاركوا، فالتأهل لكأس العالم لمنتخب الراس الأخضر كان هو أعظم إنجاز في تاريخ الرياضة لهاي البلد. مدرب منتخب الراس الأخضر بيدرو ليتاو بوبيستا ماخذ أفضل مدرب إفريقي في عام 2025. بوبيستا بيعرف منتخب الراس الأخضر من سنين وكان يتابعه، فمشان هيك بيعتمد على تشكيلة أو خطة 4-2-3-1 أو 4-4-2، خطة دفاعية محكمة. فأسلوب لعب منتخب الراس الأخضر انضباط دفاعي عالي وروح جماعية قوية جدا، وكرات مضادة سريعة وحماس وروح قتالية لا تقهر، والاعتماد على لاعبين الدياسبورا اللي معظمهم بيلعب بالبرتغال واسبانيا. خلصنا من اسلوب لعب البلو شاركس الراس الأخضر ونفوت على أبرز نجوم الفريق في المونديال. أول وأبرز لاعب ريان مينديز القائد والمهاجم، واللاعب الثاني لوغان كوستا لاعب فياريال الإسباني، واللاعب الثالث هداف التصفيات لمنتخب الراس الأخضر دايلون ليفرامينتو. طيب نفوت على نقاط القوة والضعف لمنتخب الراس الأخضر. نقاط قوة منتخب الراس الأخضر بيلعبوا بروح جماعية وانضباط تكتيكي، وما في ضغط عليهم كونها أول مشاركة للاعبين، فراح يبدعوا وراح يأدوا كل اللي عليهم، لأنه أول مشاركة فشو ما يأدوا هم بمثابة إنجاز لشعب إنهم وصلوا لكأس العالم، مجرد مشاركة أولى. واللي راح يساعد منتخب الراس الأخضر إنه بعض لاعبينه بيلعبوا في أوروبا. خلصنا من نقاط القوة ونروح على نقاط الضعف لمنتخب الراس الأخضر. أبرز نقطة ضعف لمنتخب الراس الأخضر إنه ما عندهم خبرة نهائيا في كأس العالم. والنقطة الثانية فجوة فنية وبدنية كبيرة ما بين منتخب الراس الأخضر ومنتخب إسبانيا وأوروغواي. النقطة الثالثة منتخب الراس الأخضر أو دولة الراس الأخضر عدد سكانها 550 ألف إلى 600 ألف مواطن تقريبا. هسا أنت بتقول شو دخل عدد السكان في نقاط الضعف؟ هذا مهم جدا يا سيدي العزيز. ليش؟ لأنه جماهيرهم ما في جماهير إلا عدد قليل، لاعبين قاعدة لاعبين محدودة، يعني حتى لاعبين ما في عندهم لاعبين كثير. تمام؟ فأنا راح أكون مشجع للراس الأخضر بس مش ضد الأخضر السعودي. وخلصنا من الراس الأخضر ونروح على الأخضر السعودي. المنتخب السعودي العملاق الآسيوي شارك في كأس العالم 6 مرات سابقة، والمرة السابعة راح تكون في كأس العالم بعد أن تأهل في التصفيات وتصدر مجموعة الملحق مع المنتخب العراقي والمنتخب الإندونيسي. طبعا أبرز إنجاز للمنتخب السعودي في كأس العالم إنه وصل لدور ال16 في عام 1994. فالمنتخب السعودي صار من المنتخبات الآسيوية الثابتة في المونديال، وبيطمحوا يحققوا إنجاز أكبر من إنجاز عام 2022 اللي هو بس الفوز على منتخب الأرجنتين. مدرب المنتخب السعودي جورجيوس دونيز المدرب اليوناني الذي عين خلفا للمدرب الفرنسي هيرفي رينار في شهر إبريل قبل انطلاق بطولة كأس العالم بشهرين فقط، مما يثير الشكوك في تقديم منتخب السعودية أداء يوصلهم لأدوار متقدمة. بس الإشي الإيجابي الوحيد للمدرب السعودي الجديد اللي هو جورجيوس دونيز إنه عنده معرفة في لاعبين منتخب السعودية. ليش؟ لأنه درب الهلال والفتح والخليج. جورجيوس دونيز راح يعتمد على الخطة الأساسية اللي هي الضغط العالي واللعب المنظم والانتقالات السريعة. فأسلوب لعب هذا المدرب اليوناني استغلال الكرات الثابتة والانضباط الدفاعي والتحولات الهجومية. طيب نروح على أبرز نجوم الأخضر السعودي، سالم الدوسري وسعود عبد الحميد وصالح الشهري، وبالإضافة إلى فراس البريكان. فالتشكيل المتوقع أو الخطة المتوقعة راح يلعب فيها دونيز للمنتخب السعودي في كأس العالم
هي 4-2-3-1 أو 4-3-3. طيب خلصنا من أسلوب اللعب ونروح على نقاط القوة ونقاط الضعف للمنتخب السعودي. نقاط قوة المنتخب السعودي: احتكاك اللاعبين السعوديين في اللاعبين الأوروبيين النجوم في الدوري السعودي، وخبرة مونديال 2022 والروح القتالية العالية والمهارات الفردية للاعبين مثل سالم الدوسري وسعود عبد الحميد. خلصنا من نقاط قوة المنتخب السعودي ونروح على نقاط الضعف للمنتخب السعودي. نقاط ضعف المنتخب السعودي وأبرز نقطة اللي هي تغيير مدرب قبل بشهرين من انطلاق بطولة كأس العالم. النقطة الثانية اللي هو الدفاع البطيء جدا أمام الهجوم السريع. طبعا راح يواجه اسبانيا والأوروغواي، هجومهم جدا سريع مقابل دفاع بطيء جدا للمنتخب السعودي، وفجوة فنية كبيرة راح تكون في المباريات هاي. على حد هين خلصنا المنتخب السعودي. كل الأمنيات والتوفيق للأخضر السعودي في مونديال 2026، وإن شاء الله إنه قادر يتأهل من هاي المجموعة ويوصل لأدوار متقدمة. طيب نروح لتوقعاتي لهاي المجموعة. في المركز الأول المنتخب الإسباني، منتخب لاروخا راح يتصدر هاي المجموعة. المنتخب الثاني راح يكون الأوروغواي في المركز الثاني، والمركز الثالث راح يكون إن شاء الله للأخضر السعودي، والمركز الرابع للرأس الأخضر. ولحد هين بكون خلص الفيديو. لايك وشير وكومنت حلو زيكم واشتراك بالقناة. طبعا احكوا لنا بالتعليقات إذا المنتخب السعودي قادر يتأهل من هاي المجموعة أو لا، وبيس اوت.